One more. هاي السلام عليكم اولاد، رجعنا لكم فيديو جديد. بصراحة صارت مشكلة في الصوت، ما سجلش في ال séance كاملة اليوم، donc بس نسجل الصوت وحده باش نقول لكم معناتها كل série كيفاش خدمتها وشنو هو التكنيك اللي خدمت بيه. وابقوا معانا عاد، اعملوا subscribe like. كالعادة نخدموا في ال heavy duty style. donc في ال série هذه عملت série واحدة drop set max في المرة الأولى، ومن بعد نطيح في ال charge ونخدم max. بالنسبة لكيفاش تخدمها، لازم رجليك يكونوا تحت البار باش تركز على ال quad. يعني باش نخدم quad، donc رجليك يكونوا مش مقدمين برشا لقدام ومش مؤخرين برشا لتالي، يكونوا تحت البار. تهبط زاوية 90 درجة. ديما كي يبدا فما شكون يسبوتيك، ماذا بيك تفوت ال failure، فهمتني؟ على مثال ما تنجمش تهز charge ولا حاجة يكون بحذاك، فهمت؟ رد بالك تهز charge زين وفما حد بحذاك. باهي، نقصت تو في ال charge وباش نكمل نخدم، باش نكمل نخدم max. بصراحة ال série هذه حسيت بها مش normal، مازلت نتذكرها الوجيعة، فهمت؟ donc كملنا معنا ال série الأولى، ال exercice الأول، خاطر في كل exercice كنا نخدمو série واحدة، فهمت؟ وباش تعدو تو ال leg extension. تو بصراحة pump رهيب يا صاحبي والله. باهي ال série هذه باش نخدمو drop set كيما اللي قبلها. déjà قاعد نحكي فم صوت مش موجود، قاعد نفسر علاش معناتها نخدم كل رجل وحدها، على خاطر بالنسبة للماكينات، أغلبية الماكينات الموجودين الوحدة الحديدة اللي باش تحط عليها رجلك كي يبدا charge رزين باش تخدمهم برجليك الزوز تتعوج شوي، فهمت؟ donc تبدا مركز على اليمين أكثر من اليسار، فهمت؟ هاك علاش نخدم فيهم كل رجل وحدها، باش كل رجل تلقى كل رجل تخدم على راحة، فهمت؟ Donc باش نعمل drop set 3 مرات، max نطيح charge، max نطيح charge، نعاود max. وكيف ما تنجمش تكمل ال série نتاعك، معناتها ال range of motion مش كامل، تكمل تعمل baby reps كيما هكاك، راهي بصراحة رهيبة يا صاحبي، تزيد تقطع أكثر fibre، فهمت؟ باهي، توا باش نبدا في الرجلة الثانية كيف كيف باش نعملها drop set 3 مرات طيح و charge، وفي كل مرة نخدمو max. وكان لاحظتو مركز على ال long باش تبدا بها، تكون رجلك على الاخر داخل لداخل هكاك تزيد تسترتشي اكثر، فهمت؟ وديما القاعدة انك توصل لل failure وتزيد max rep بعد ال failure، مش عارف قديش انت واستطاعتك، واضح؟ ايه عاد عمل subscribe يا صاحبي، مادامك وصلت للحظة هذي عملنا subscribe. والله الساعة كان باش يجي فيديو تحفون على الاخر فيه برشا، عرفتك ال énergie، فهمت؟ اما الله غالب يا خويا، ما مش كاتب غلطة متاع beginner مازالوا جدد في اليوتيوب، فهمتني؟ هذا يا خويا l'exercice الثالث باش نخدمو série واحدة كما العادة. ال série باش نخدموها rest pause على مرتين كهو، باش نخدم max بنفس ال charge، ترتاح 15 secondes وتعاود max. بالنسبة لل position تاع رجليكم باش تحطهم، ما تطلعهمش برشا لفوق وما تهبطهمش برشا لوطا، في الوسط، فهمت؟ باش نخدمو quad، باش نركزو على ال quadriceps، والحلة متاع الرجلين تكون على قد كتافك. على فكرة l'exercice هذا كي تاخد بالك كيف تدز ما تحلش ركايبك للاخر، فهمت؟ خاطر تنجم تضرب فيها. لهني كملت ال répétition ات ال max نتاعي، قعدت نرتاح 15 secondes وبعد عليك عاودت. واخر exercice باش نخدموه اللي هو لل calves، للموليات. باش نعملو série واحدة كالعادة، باش نعملو drop set، فهمتني، to failure، تبقى تطيح في ال charge دول ما عادش تنجم وصل. لهني خويا ça y est ما عادش فيا، ما عادش نجم نطلع. كيما تارو قاعد يستنى فيه باش يطيح charge، يا اخي طلع بعثني. ربي يهديك يا منير. Good set، باهية باهية مش خايب. واعمل subscribe يا خويا، ده لازم نقول لك ديما. نعرف اللي ماهيش بالسيف، لكن مادام وصلت للحظة هذه خويا، مادام فما حاجة باهية، فما جبدات هكاك الفيديو باهي. كملنا ال legs تويك، باش نعملو exercice rear delt على خاطر ما خدمناهاش المرة فاتت. باش نعملو série واحدة كما العادة max rep، وباش نعملوها drop set باش تطيح charge مرة برك. بعد ما كملت ال série لهني قاعد نقنع فيه اللي ماكلة الدار تجب تعمل muscle. هيا السلام عليكم الولاد. به هذه ماكلة بعد séance jambes quads، وفما مشكلة صارت لي في الفيديو اللي الميكرو ما مشاش وقت اللي نصور في الصالة، الميكرو ما حبش يمشي. Donc الفيديوهات الكل من غير صوت اللي صورتهم اليوم نتاع ال quad معناها. هو مش مشكلة، تو نحاول نفسر لكم معناتها كيفاش ال exercice، ونفسر لكم شنو خدمت بالضبط بانهم تكنيك وكل شيء. وسامحونا على مشكلة الصوت، نشوفكم في فيديو آخر الولادي.